مساء الخير عليكم. أنا يوسف من محبة سنتر ومعايا الأستاذة ليديا النهاردة. حلقة جديدة هنبتديها النهاردة معاكم. الأول هقول التنبيهات. أول حاجة، يوم السبت الجاي في عندنا تطعيم عند المحل عندي من الساعة 2 للساعة 5. الأولاد اللي هيجوا وهياخدوا التطعيم هم اللي هياخدوا هدايا. يعني لو حضرتك أو حضرتك جاية طفلين ثلاثة، هي هدية واحدة للي هياخد التطعيم. لو ما حدش خد التطعيم مفيش هدايا. ومعلش ما تحرجوش نفسكم وتحرجونا معاكم برضه في الحتة دي. برضه التطعيم هيبقى للأولاد وممكن للكبار. اللي عايز ياخد الحقنة التالتة اللي هي البوستر ممكن ياخدها. وهيكون في الغدا ده للكل إن شاء الله. يوم الحد اللي جاي هيبقى معانا الأستاذ سمير المطيعي، وهتبقى مناقشة في مشاكل المصريين والمهاجرين، وطرق الخروج من المشاكل دي أو طرق تفادي المشاكل دي من خلال كتاباته القديمة اللي هو عملها. الأستاذ سمير مشهور معانا، جه معانا كذا حلقة، والحقيقة بيدي خبرة أو أمثلة كتيرة تساعدنا في حياتنا اليومية هنا في أمريكا، بدون التدخل في أسامي أو مين اللي حمل أو الحاجات دي كلها. آخر يوم للتسجيل في الدايبر بتاع شهر ديسمبر اللي هو بكرة، والتوزيع هيكون يوم 17 ديسمبر في المكتب بتاع المحبة سنتر اللي هو 701 ميرفيسبورو. رجاء التسجيل، ولو في حد بيغير المقاس يغير المقاس في الابليكيشن اللي هو بيكتبه. في 2 برنامج كويسين جدا هيبتدوا في يناير. البرنامج الأول اللي هو Creative Writing Classes، ده عبارة عن كتابة القصة القصيرة أو كتابة قصة أو كتابة حاجة من الخيال. دي بتساعد الناس على تقوية اللغة الإنجليزية، وتساعد الأولاد على أن يبقى عندهم خيال، ويعني أو يشرحوا حاجات معينة. اللي هتقدم البرنامج ده هو عبارة عن 4 حلقات في شهر يناير مجانا. 4 حلقات في شهر يناير ومجانا. ديت للأولاد سواء ولاد أو بنات سن 15 16 17 18، يعني تقريبا الهاي سكول. وهي 4 مرات في شهر يناير، وهي أونلاين. برضه مش هينفع غير بالتسجيل، لازم يتم التسجيل الطالب علشان ياخد الحاجة دي. اللي بتدرس الكلاس ده واحدة مصرية قبطية. هي هتتعامل معاكم في اللغة الإنجليزية مش من غير أي حاجة. رجاء ما حدش يقول لها أنت واخدة شهادة إيه وعاملة إيه والكلام من ده كله. خلينا يعني ده strictly business. وخلي أولادك يستفيدوا، دي مهمة. في عندنا برنامج تاني لتعليم اللغة العربية. تعليم اللغة العربية ده ممكن يكون مثلا أولادنا اللي هم مولودين هنا اللي عايزين يتعلموا عربي كلغة. الكلاس برضو ليه ابلكيشن هيبتدي من آخر يناير لحد مايو السنة الجاية. اللي عايز يسجل لازم يملى الابلكيشن، والابلكيشن ده هيبقى عليه فلوس. على حسب نوع الدراسة اللي انت هتاخدها هيقولوا لك المبلغ كام. فدي الفلوس دي طالعة للي هو الشخص اللي هيدرس، هو اللي هياخدها، والماتيريال والحاجات اللي بيشتغل عليها، وبرضه اونلاين. آم، عندنا لا يزال عندنا طلب ل 13 لعبة للأولاد. لو في أي حد عايز يتبرع بأي حاجة من الحاجات دي للأولاد دي، طبعا احنا مش هنطلع أسامي الناس ولا هنطلع أسامي أي حد. ممكن يخش على الويب سايت بتاع الفيسبوك بتاع المحبة سنتر ويسجل اسمه ويقول هو هيجيب ايه. ولما يجيب الهدية، وطبعا يعني يستحسن تكون جديدة، يعمل لها ضراب عند المحبة سنتر، يا إما يسيبها عندي في المحل
ويقول مثلا الرقم اللي دي تروح لرقم كذا، صح؟ تروح لرقم كذا، لان عايزين نعرف دي رايحه في انهي طفل. نحب نشكر جميع الناس اللي هم وقفوا معانا في الكام اسبوع اللي فاتوا، وخصوصا في التطعيمات، والناس اللي اتبرعوا لنا يوم الثلاث اللي فات. شكرا للجميع، وشكرا لكل اللي حتى اللي بيعضدنا بالكلام نشكره. دي حاجات يعني بتخلينا عارفين ان احنا ماشيين في طريق صح، او ان في استفادة موجودة نتيجة المجهود اللي احنا بنعمله. النهاردة عندنا قصة جديدة أو موضوع جديد. هي اللي معانا سيدة عايشة في أركنسو، وهي كانت بتشتغل أو على علاقة بمصنع الفراخ اللي هناك. وطبعا نتيجة بعض حوادث حصلت، هي تدخلت وعملت يعني ما يعادل حقوق للعمال في المكان هناك. فإحنا هنعرض خبرتها علشان حاجتين. أول حاجة إن كل واحد مش شغال في مصنع فراخ ولا لحمة، أي واحد شغال في أي مكان يعرف حقوقه إيه. تاني حاجة تعرف إن أنت لو وقفت عشان تاخد حقك في حد ممكن بيسمعك يعني. ففي الأول هقدمها. هي اسمها مس ميجالي ليكولي. هي هي مولودة في المكسيك، وكانت بتعيش في أركنسو كنساس سيتي أو أركنسو من سنة 2004 ل 2015. بعد كده بقت المديرة التنفيذية للمركز اسمه عدالة العمال في شمال غرب أركنسو. وأثناء عملها في المجال ده قامت بقيادة حملة ضد مصنع الفراخ اللي موجود في أركنسو، واكتسبت سمعة يعني. المصنع ده كان عنده سمعته سيئة قوي في جميع يعني كل الناس كانوا عارفينه. لكن هي قامت بصفتها عضوة في المجلس اللي هو قايم بالتقوية أو الوقوف قصاد التجاهل ده اللي موجود في المصنع. وبعد كده بالتعامل مع التحالف من العمال قدرت انها تعرف العمال حقوقهم والمسؤولية، وخلت المصانع والحاجات دي تعدل من القوانين اللي عندهم والطرق اللي عندهم. ولحد عام 2019 هي أصبحت المدير التنفيذي والمؤسس لحاجة اسمها فينسر ريموس. دي منظمة، هي الاسم ده انجليزي اللي هو معناه overcome او معناها خد حقك يعني باللغة العربية. ودي منظمة تعتبر لحقوق الانسان بالذات في مصانع الدواجن. نرحب بيها مس ميغيل or ميغالي. welcome you to our برنامج our program today. We're going to start with the first question. What is vine cremus, which is, as I understand, overcome? Yes, we Go will ahead. over. People overcome, yes. So what was the question? How and why did you start it? How did you start it? Yes. Well, first of all, thank you so much for inviting me to this space. I'm very excited to share with your community what it's been for us to organize around poultry, with the poultry workers. Thank you. Yes. Would you translate that? هي بتتشكر لنا على ان احنا جبناها النهارده واديناها الفرصه انها تكلم الكوميونتي بتاعتنا في للمطالبه بحقوقهم. Yes.
Well, first of all, when we started Venceremos, it was in 2019, but I've been organizing with poultry workers since 2014 because I used to work in a community clinic where most of the injured workers will come, and I heard the stories, and they were so shocking that I wanted to help to advance the work on the human rights with poultry workers. بتقول هي ابتدوا المطالبة بالحقوق سنة 2019، لكن في الواقع هم ابتدوا سنة 2015، وكانت بتسمع قصص غريبة وبتسمع تعليقات أو أحداث بتحصل يعني ما كانش ينفع إنها تحصل في أماكن زي كده، وده من الحاجات اللي شجعتها إن في سنة 2019 تقوم باللي هي عملت بيه. And through those years of learning how to build a stronger voice of poultry workers and knowing the many complaints, we knew that OSHA, for example, doesn't have enough capacity to come and inspect a plant. To file a complaint with the EEOC takes sometimes months, and sometimes those cases don't resolve. We are in a right-to-work state and a corporate state, which means that Tyson controls the laws and everything in our community, which makes it really hard for workers to file a complaint. في خلال المدة دي أو الأعوام دي هي عرفت حاجات كتيرة. طبعا كان في منظمة اسمها أوشا، ودي واحدة من المنظمات اللي هي OCHA اللي هي بتاع يعني مساعدة العمال، لكن دي برضو ما كانتش بتعمل حاجة. وكان في مكان تاني كان اسمه OAC، ده برضو لحقوق العمال. بس المشكلة ان العامل كان بيقدم الطلب او بيقدم الالتماس او بيقدم الحاجة اللي ليه، وما كانش بيترد عليه بسرعة ولا اي حاجة. فهم ابتدوا يشتغلوا ان ازاي يجيبوا حق الموظف او العامل ليه، وطبعا بالطرق الشرعية يعني مش بالطرق غير شرعية. ازاي يساعدك او يفهمك حقوقك عشان تعرف تاخدها. Go ahead. So we know that I know with the workers that we needed to build power with the community to fight back, because we are in wide rural communities where the immigration happened because of these processing plants. So the majority of the workers come from Mexico, from Central America, and we have a lot of a big population with the Marshall Islands that come from the that come from the Marshall Islands, and it makes it really hard for workers to speak up. Okay. هي بتقول ان احنا اول حاجة عملتها انها هي لسه بتتكلم. اول حاجة عملتها ان عملوا تقوية للعمال، اغلب الموظفين او العمال، وابتدوا يفهموهم حقوقهم. اغلب العمال اللي كانوا موجودين في المصنع في الوقت ده جايين من جزيرة، وطبعا هم مهاجرين لغتهم ضعيفة مش عارفين حقوقهم، وبالتالي الشركة مستغلة بعض الحقوق بتاعتهم على الأقل القانونية يعني. فكان ده اللي بيسبب المشاكل، وكان ده اللي بيسبب اختلاف كبير ما بين العمال والمصانع. Go ahead, ma'am. And so in that journey of looking solutions, real solutions, we ended up traveling in 2018 to Immokalee, Florida. Immokalee, Florida is one of the main towns to producers of tomatoes, and the coalition of Immokalee workers created a worker-driven social responsibility model that we want to adopt into the poultry industry. And that's why Venceremos was born with that idea. And Venceremos is a worker-led organization. Okay. خلال المدة دي بالضبط في سنة 2018
هي سافرت لكاليفورنيا، في مزرعة هناك في كاليفورنيا كانوا عاملين قوانين وحدود تساعد العمال وتساعد أصحاب المكان وكده. فهي خدت القوانين دي وكترجمتها بالطريقة اللي تقدر تمشي مع العمال، ومن هنا ابتدت الفينسن كروموسا. Go ahead. And so in 2019, a group of poultry workers and myself co-founded Venceremos. And as I mentioned before, Venceremos is a worker-led organization. And we knew that we needed to build campaign work in order to change the inhumane working conditions of the processing plants. في سنة 2019 هي ومجموعة من الموظفين أو العمال في المصنع ابتدوا يعني يعملوا زي جروب، وابتدوا ينظموا نفسهم، لأن كان لازم يبقوا أقوياء، ولو لازم يقدموا نفسهم بطريقة مش كل واحد لوحده يعني. Go ahead, ma'am. And I think it's very important for our communities that sometimes we feel isolated and that we are hopeless because nobody here support us. We lived in for here anti-immigrant laws, a lot of racism. It's very important to understand the power we have despite all of those obstacles, that sometimes we feel hopeless. And it's very important that workers understand that they need to come together to fight back and to stand up for our dignity. Okay. مهم جدا ان الكوميونتي او الجروب او يعني اللي بيشتغلوا في المصانع دي هم يا الكوميونتي بتاعتهم ان هم يقفوا مع بعض، وما تحسبش يعني والشخص اللي جوه المصنع يبقى عارف ان في ناس تقدر تساعده، وما يفتكرش ان هو لوحده. في اسباب كتيرة للمشاكل. اول سبب ان قوانين الهجرة في بعض الناس بتبقى اوراقهم مش كاملة مستوفية، او زي تصريح العمل قرب يخلص والحاجات ده، طبعا بيجيله تهديد والكلام من ده. وهي بتتكلم على ان قوانين الهجرة متعبة ومتاعبها كتيرة. دي حاجة أنا عارفها وعايشها، وأقدر أقولها النهاردة وبكرة وبعده إن شاء الله. يعني الرئيس الجمهورية، أنا شايف مشاكل كتيرة في الإميجريشن ملهاش أي سبب إلا إنها يعني تقرف الناس. لما أنت تكون في وسط جماعة أو لما تكون في وسط مجموعة تعرف تطالب بحقك، ما تتكسفش. هتلاقي حد بيساعدك باللغة، ما هتلاقي حد بيعرفك حقوقك، وحد بيعرفك ايه اللي عليك برضو انك تعمله. يعني مش ممكن واحد برضو يجي يعمل حاجة غلطة ويقول ان انا صح. فلازم تعرف اللي ليك واللي عليك. Go ahead, ma'am. So yeah, Venceremos hopes that we know that in the poultry community, there is people from many ethnicity, many countries, different language. But at the end of the day, I think we must understand that we need to come together to stand up, because if we keep fighting among each other, the only one who is going to win are the companies that keep exploiting these workers. And Venceremos is very strong on uplifting the voices of the most vulnerable and the poultry workers who are in a higher stake of injuries. هي بتقول مهم جدا في أي مجتمع بينمو إن هو يبقى قوي مع بعضيه، ويبقوا كلهم بيساعدوا بعضيهم، ونفس القصة علشان أي واحد عنده مشكلة. في فرق يعني، خلينا أشرحها لكم. لو في مكان وفي 40 واحد 50 واحد مصري، وعارف إن في يعني في مجتمع مصري بره أو مجتمع عربي بره، يقدر لو هم يعني كروس ذا لاين يقدر يتدخل كده. المصنع والمكان هيتعامل معاك بطريقة أحسن، ومش هيبقى يتكلم. ولو حد اتكلم معاك بطريقة مش كويسة ليك حق تاخده. وفي الحالة دي حتى لو حصل حادث وعرفت تاخده، المصنع نفسه هيعرف ازاي يتفادى ان الحادث ده يحصل. لكن لو انت
في المصنع وحد مثلا بيعمل لك مشكله رئيسك وانت مش عارف تاخد حقك، ما هي نفس القصه دي هتحصل مع اللي جنبيك واللي جنبيك واللي جنبيك، وكلكم مش هتعرفوا تعملوا حاجه. لازم المجتمع او لازم يبقوا حتى بلاش المجتمع عشان ما حدش يفتكرنا يعني داخلين في ناحيه تانية. لازم اللي بيشتغلوا في مكان واحد يقفوا مع بعض، ما ينفعش يسيبوا بعض، لازم يقفوا مع بعض ويفكروا في حاجتهم مع بعضيهم. Uh, it's very nice what you said, but I have a question before we go to the next question, if you don't mind. Yes. If some group in let's say chicken manufacturer over here, a chicken company over here in Tennessee, they need to form themselves and all that. Can they contact you to help with them, or that is it's independent? Every area has to create their own group. No, well, I am very happy to share with the groups that are organizing in Tennessee to share what it's been working for us and to support them and all the way that we can. We hope that the model that we want to implement in the poultry industry eventually expands to other states. So for me, I'll be very happy to speak with any group who are forming to organize. أنا سألتها سؤال بره الحاجة، بس السؤال ده بيقول لو في مجموعة من الناس بيشتغلوا في مصنع زي مثلا مصنع الفراخ اللي موجود هنا في شيلبيفيل مثلا يعني، وحاسين إن في ظلم وعايزين يتجمعوا مع بعض ويقووا بعضيهم، هل إحنا ممكن يتصلوا بالمنظمة بتاعتك ويبقوا معاها؟ قالت لا. يعني السؤال الإجابة بتاعته هي ما عندهاش مانع إنها تيجي وتتقابل معاكم ويعني تشرح لكم حقوقكم وإيه اللي أنتوا تتبعوه علشان تاخدوا حقوقكم. يعني هي إحنا مش هنبقى تبعها، بس هي هتديكم الاستفادة من خبرتها ومن الحاجة التانية. We go to the second question. Do you have any other thing in question number one? No, I'm fine. Okay. What is the situation with poultry worker in Arkansas before your organization? Before you go over there, or when you are there, but before you start that, tell us how was it bad, or how was it bad in your eye? Mm-hmm. Yes, as I mentioned to you, when I was working in a community clinic, I heard stories of workers who had been long injured with carpal tunnel syndrome because of the repetitive motion that workers have to do fast and rapid motions for 8 hours a day, that most of the workers have their hands injured. The other issue was with the chemicals, that the plants don't have regulation of the amounts of chemicals, and workers have respiratory problems for life if they were exposed to chemical accidents or just by being or working at the plant for many years. Okay. السؤال بيقول ايه الظروف اللي هي اللي كانت متعبة واللي كانت غلط اللي انت شفتيها في المصنع ده علشان توصلي للحالة دي؟ قالت ان هي لما كانت في العيادة الخارجية اللي هي كانت فيها كانت بتشوف عمال كتير عندهم مشاكل كتيرة. اول حاجة اللي هم بيشتغلوا 8 ساعات بيعمل حركة واحدة حاجة واحدة، ده بيعيا وبيجيله اللي هو احنا بنقول عليه زي اوثرايدس والحاجات دي كلها. ودي طبعا كان بيبقى العامل يعتبر يعني معوق وما يقدرش يشتغل او ما يقدرش ينتج او عايز يشتغل في طريقة تانية. دي حاجة التانية بتقول ان كان في كيماويات بتتعالج بيها الفراخ، ولازم ما فيش حد يقدر يعني يبقى قريب منها او ليها نسب معينة. لما النسب بتزيد او اي مشكلة بتحصل اللي بيبقى جنب الكيماويات دي برضه بتحصل له مضاعفات وبتحصل له تعويق، وده برضه في حد ذاته مشكلة.
فدي احد المشاكل اللي هي شافتها معه. Do you have any other issue more than what you give us? Yes, I mean that's the problem was with that, but also one of the things that I saw, it was a systemic problem, that it was not an isolated case of one worker or two. It was an issue that was systemic. But one of the things before our organization was that workers could not speak about these issues, because even though when I began doing this work, it was a taboo to speak about the issues of these poultry workers, because there is not resources like to file a claim. There's very few lawyers that will take on these cases to fight these companies. So really, these workers are seen as expendable or disposable, that once they get injured, they get fired, and it's just a cycle of ongoing exploitation. Okay. هي بتقول برضو من المشاكل اللي حصلت والأساسية إن العمال ما كانوش يقدروا يتكلموا على اللي بيحصل، ما يقدروش. لما كانت بتحصل مشاكل وحوادث، كانوا نتيجتها ان هم بيترفدوا او بيتفيروا، لكن ما كانش فيه عدل ان هو ليه اي حاجه، ما كانش فيه محاميين بيقدروا يساعدوهم، ما كانش فيه ورق بيتملي، ما كانش فيه اي حاجه. طبعا النقطه المهمه ان المصنع كان بيملى ورقه اكيد وبيقول للشخص انت مرفوض وخلاص. ف يعني كان الوضع سيء. ونرجع للقصة الأولى، هي بتتكلم على إن أغلب الموظفين دول كانوا يعني معاهم تصاريح عمل، فيعني كانت فرصتهم إن هم يشتغلوا في أماكن تانية ممكن تكون متعبة شوية. Go ahead, ma'am. Yes, and I also wanted to talk a little bit about the dynamics within the community, because these poultry companies, as I mentioned before, they are mostly based in wide rural areas where they control by charity. They give charity to nonprofits, to churches, to the university, to the government, of course. And so it creates this sense of isolation and hopelessness to the community that is being affected. Okay. هي بتتكلم ان المصنع كان في منطقة يعني منطقة ضيقة على نفسها شوية، وكان بيتبرع للمجتمع، للمنظمات، لبعض يعني الناس اللي في المجتمع ده. فبالتالي هم كان شكل المصنع يعني بيقدم هدايا وبيقدم حاجات كتيرة، فشكل المصنع كويس حلو، لكن اللي من تحت ده موضوع تاني يعني. فدي برضو واحدة من المشاكل، ان الموظفين مش قادرين يشتكوا كتير بره، لان اللي بره بياخد هدية والكلام من زي مصر يعني، مش هنروح بعيد يعني، زي مصر. اوكي. And can you give us now how is it after the organization? Yes, after the organization, I think it's been clear right now that workers have a voice, that workers will speak up, that workers will expose the real issues, and that now there is no going back to the shadows. Like we're here to fight, and we're here to continue fighting. بعد بقى لما عملوا المنظمة دي، ايه التغيير؟ قالت لك ان كل حاجة اتغيرت، لان الناس الموظفين دول بقى ليهم صوت، يقدروا يتكلموا، عارفين ان هم يقدروا ياخدوا حقوقهم، ويعني يعني نقدر نقول ابتدى يبقى في المصنع ابتدى يفهم في حاجات لازم تمشي بالقانون يعني. Go ahead, ma'am. Yes, I think it's very important that workers create the spaces where they feel safe to speak up, because if workers don't speak up, if workers remain silent, there is no way the people outside would know how they are being treated.
So this is why Venceremos is a space for workers to come and organize strategically to change the working conditions in these plants. اوكي. هي بتقول طبعا ده ادى فرصة ان الموظف ياخد حقه ويعرف يتكلم، ان في ناس تقدر تسمعه، صوته ممكن يوصل لكل حتة، كله يبقى تمام. I have a question in this area. You are organization but not union, or you are union and organization too? No, we are not a union led. We don't work closely with the unions either, because the workers here in the Northwest Arkansas, the ones that form Venceremos, that are part of Venceremos, the unions are so weak in the South because of the right to work state, that often because of that, workers don't tend to trust the unions because they are not strong enough. So our model won't pursue unionization, will pursue to create a program under the worker-driven social responsibility model. That is a very long topic that I am happy to share with you all later if we have the time or another day. اوكي. هي انا سألتها سؤال، ايه الفرق بينك منظمة لحاجة او ما بين النقابة، تكون عاملة نقابة. فهي بتقول ان النقابات في الجنوب، حيث ان احنا في الجنوب او اركنسو دي في الجنوب ضعاف جدا ومش قوية، لكن لما يبقى في منظمة وحد، طبعا الجماعة اللي فيها بيؤمنوا بالرسالة بتاعتهم وعارفين هما بيعملوا ايه، بيبقى صوتها قوي، بتبقى مش مرتبطة بقوانين كتيرة، تقدر تجيب حقوق للعمال، وحقوق طبيعية، مش يعني مش أي حاجة تجيبها. فهي قالت أنا ممكن أشرح لكم بس في وقت تاني الفرق بين اللي هم عاملينه والنقابات، بس هي وضحتها. النقابات ضعيفة، ودي أنا شايفها، يعني النقابات مش موجودة كتير في الجنوب، وبالتالي يعني هي لو مشيت مع نقابات مش هتاخد حقوق، لكن لما هي عملت حاجة تبع المجتمع بتاعها ابتدت تكسب أرض، ابتدت تكسب حاجة. Do you have anything to add in that question? Yes, I was just going to add that in regards to the worker power, whenever the pandemic hit in 2020, the government didn't do anything to protect the workers on the COVID-19. OSHA abandoned pretty much the workers, and we realized something powerful, that we only had us, and we had to unite, to stand up, to fight. And there is a law that protects all the workers to collectively organize, to fight, to improve working conditions. And that law under the NLRB Relations Act, that is the Section 7 and 8, that protects workers on concerned activity, the right to collectively come together and demand changes. That is the law that workers here have been using to stand up. And even though the law is not as strong, this is something that we had, little tiny thing that we can have to come together and to stand up and fight. Okay. هي بتقول حتة مهمة قوي. لما كوفيد 19 جه، الحكومة ما عملتش أي حاجة ولا أوشا، ووجدوا نفسهم يعني ما فيش أي حد يساعدهم ولا كده، ولا حد يدافع عنهم. فطبعا لأن هم قوة وحماية وعارفين هم بيعملوا إيه، قدروا يستعملوا قوتهم. وفي قانون موجود إن لو الموظفين مع بعض في حاجة مش عاجباهم أو حاسين بحاجة عايزة تتغير، يقدروا هم يغيروا. فطبعا هم استعملوا القانون ده لأن هم مجموعة مع بعضيهم، فقدروا يستعملوا القانون ده. ودي نقطة مهمة لفهمها، دي نقطة مهمة لفهم الفكر ده. احنا مش بنتكلم على احنا نبهدل شركات،
احنا بنتكلم على ان الشركة اللي انت فيها تكون محترمة نفسها واحنا نحترم نفسنا برضو. do you have to add anything to this question? No, we can move on. Okay. What are some of your wins? Can you share with us one case or two cases you win it? Yes, well, we, as I mentioned, we don't do individual cases. Venceremos is building a campaign and a movement with poultry workers. So because of there is not protocols in place to fight cases of COVID-19, for example, there is nothing in the law that workers can pursue. And so this is why it's very important that workers come together and demand those changes. Because right now, during the pandemic, it's also true that these workers are essential workers and that their job is essential. And they need to understand that power they have, because without their jobs, there is no food in our tables, right? Yes. هي بتقول هم السؤال كان ايه احكي لنا عن حاجة او حاجتين انت كسبتيها معاهم يعني. فهي قالت ان هم ما بيتعاملوش مع واحد مع كيس بتاعت واحد، يعني لو واحد جه انا عملت كذا دي ما بيقدروش يتعاملوا معاها قوي. هم بيتعاملوا مع مشكلة مع مجموعة. فمثلا لما جت كوفيد 19 والحاجات اللي حصلت نتيجة ان هم مجموعة كبيرة قدروا يجبروا الشركة على يعني انها تصلح من اللي هي بتعمله او تديهم اللي هو احنا بنقول الامان او السيفتي اللي مطلوب علشان يشتغلوا وينتجوا. فدي يعني هي بتتكلم على المجموعة، ما بتتكلمش على كل واحد لوحده، يعني مش واحد عمل له مشكلة كذا، لكن هي بتتكلم على مشكلة واحدة مع مجموعة يقدروا يصلحوها. Go ahead now. And so I was going to share that in 2020, when the pandemic hit in the US and March, when the economy closed down, the workers were not provided with PPE, with mask, with social distancing. They were not tracing workers. So what we did was to bring workers together. They drafted a worker petition demanding that. We stood outside the plants to demand that we make a news about that. So that mobilized, or that pushed the companies to act sooner than other companies in other places in Arkansas. So we know that because of the actions that we were doing, worker petitions, rallies outside, caravans, protests, all of the actions helped to put pressure to these companies to act, at least to act sooner than they should have been before without our actions. So really the wins are mostly for the workers to realize that they could come together to demand a change. تقول من الأمثال اللي بتقولها في سنة 2020 لما الكوفيد جت، لما الكورونا جت، العمال ما كانش عندهم أي حاجة حماية ليهم ولا ماسك ولا أي حاجة. فهم اضطروا إن هم يطلعوا بره المصنع وكلهم طالبوا إن يكون في حمايات وكل حاجة وإلا مش هيشتغلوا. كانوا كلهم مع بعضيهم. فتصوروا انتوا المصنع يعني العمال بتاعه واقفين بره بيحتاجوا والمصنع واقف، فطبعا المصنع استجاب لطلباتهم. وفي الواقع هي بتتكلم على ان كان في كم مصنع، كان في كم مكان تاني في نفس المنطقة اتبعوا نفس الطريقة، ان هو يعني السيفتي والحاجات دي مهمة ولازم ياخدوها علشان يشتغلوا. ده برضو نتيجة المجموعة، مش نتيجة واحد قال أنا رُحت وما معيش ماسك والكلام من ده كله. Yeah. Do you have to add anything? I was just going to add that by the end of December of 2020,
a group of poultry workers went on a strike for 1 day, and because they were demanding a staggered shift, so the workers will not come all together at the same time because the plants are very small, the holes, and the staggered shifts will prevent a little bit of that crowdedness on the holes. So the workers went on a strike for 1 day because we also had a lot of COVID cases during that time, and they were afraid. And so after 2 days, they restated the staggered shifts. So that was a win for these workers who were demanding that. And that if we didn't do the strikes, the company wouldn't have cared to change that. اوكي. في شهر 12 2020 في مجموعة من العمال عملوا إضراب لأن كانت الكورونا كتيرة، وكانوا عايزين يغيروا يعني الشفتات أو المواعيد علشان تتناسب إن المكان صغير وإن يكون في عدد عمال مش كتير. فيعني العمال قدموا ورقة إن هم عايزين يغيروا حاجة. فبعد يومين طبعا أكيد المصنع كان واقف، المصنع واقف وسمح لهم بالموضوع ده، ان هم يعني مثلا بدل ما شفتين خلوها مثلا كل ساعتين حد يجي وكل ساعتين حد يمشي. فيعني حاجة زي كده انا عارف النظام ده لان انا اشتغلت فيه في مرة من المرات. ف يعني على فكرة النظام ده بيستعمل في مثلا في نيويورك بعض الأماكن الكبيرة في نيويورك في حد بيبتدي 7 وفي حد 7:30، حد 8، 8:30، 9 لحد 9:30 تقريبا أو 10. السبب في كده ده بيقلل الحمل على المواصلات يعني الزحمة يعني. فده حاجة مناسبة يعني. Okay. Can you share some other story with us? Other big story, something you felt, what you work for came, you can say now this is happened. Yes, right now, for example, the situation is getting worse with less workers working at the processing plants. The line speed have increased. They are working faster, double with less workers. There's more injuries happening at the plants. And even though they gave them a raise of the salaries, the workers don't see as it's not worth it because now they have to work more. And right now, workers are also organizing to demand the slowdown of production and more protections to workers. So workers in different plants are organizing collectively to fight against this because the situation right now is worse than last year. Okay. أنا سألتها قلت لها ممكن تقول لنا قصة تاني أو حاجة تانية نستفيد منها. فبتقول إن دلوقتي العمال بيشتغلوا أقل وعدد يعني العمال أقل، يعني عدد العمال أقل، فطبعا بيشتغلوا بأسرع وقت وهم زودوا المرتب بتاعهم. بس يعني ده مش الحل لأن برضو هم معرضين أكتر إن هم يتعوروا أو يحصل حوادث. فدلوقتي هم بيطالبوا ببطء الإنتاج أو يعني الإنتاج يقل وبالتالي السرعة تقل علشان الموظفين يقدروا يعني يحافظوا على صحتهم. احنا ما بنتكلمش على الصحة نفسها، احنا بنتكلم على الإصابات اللي هي الحوادث يعني. Do you have a message to the chicken company? If I what? Do you have a message to the chicken company or to most of the company that have too many, let's say over 200 or 300 labor in it? Well, I wouldn't give a message to the company. I will give a message to the workers, if that's okay. Yes, that's fine. Well, I will just encourage all the workers to come together because this is critical moments.
in history, and that if we don't stand up, nobody else will. And this is the moment, this is your moment to come together, despite the gender, despite the age, despite the language, the culture. All of the workers are being exploited, and you all must overcome that to come together and fight for the real issues that matter to you all. أنا سألتها سؤال قلت لها تقدري تدينا يعني نصيحة عن التعامل مع الشركات وكده. فهي قالت لا أنا عايز أعمل رسالة للعمال، يعني هي ملهاش دعوة بالشركات، هي ليها دعوة بالعمال. فهي بتقول أحسن حاجة إنكم تقفوا مع بعض، العمال في أي مكان أحسن حاجة إنكم تقفوا مع بعض وتساعدوا بعض وتفهموا بعض وتكونوا مع بعض، تقفوا قصاد لو في أخطاء أو لو في حاجات زي ما هي قالت مثلًا المصنع شغال كويس بس بيحاولوا يسرّعوا الإنتاج، ده تسريع الإنتاج ده ممكن يعرّضك للإصابة أسرع، فدي مش هتيجي غير لمّا كل واحد يرفض بناءً على إن دي حاجة أنا ما أقدرش أعملها، لإن لازم تدوّر على الأمان بتاعك أكتر ما تدوّر على أي حاجة عندك. ف يعني أعتقد دي نصيحة كويسة إن إحنا استفدنا منها في أسئلة؟ Yes, we do have a couple of questions. You did answer the one about the difference between organizing and unionization. And then there was one person who is saying that they seem to have an issue with their supervisor and with the supervisor's decisions. And it seems to be that he has several folks who agree with him because they collectively called a hotline. But there was nothing that was done after calling the hotline. So he's asking if there are any methods or actions that he can and this group can do to kind of curb this supervisor. Yeah, well, the issue is that the supervisors, it's everything is a chain of power. You know, at the end of the day, the CEOs or the company are pushing for more production, and so therefore sometimes the supervisors will keep exploiting the workers. I think that if they have already talked to them and talked to the hotline, it's a time, as it's happening here in some plants, when the workers have to come together and strategize together what actions they can do together to make their point across, so that the company listens. As I said here, at some point workers had to go on a strike because they spoke with the supervisors, they spoke with the human resources, and nobody was listening to them. And so they have to understand the power. Without them, there is no production. And at the end of the day, they need those workers. So yeah, the power relies in the unity of all the workers and strategically organizing what their demands. Okay. السؤال بتقول إن في أحد الأشخاص بيسأل إن لو حد عنده supervisor تعبه واتكلموا معاه كتير وهم جروب، يعني مش واحد بس اللي عنده مشكلة مع السوبرفايزر ده، وحتى كلموا الهوت لاين لكن ما فيش حد بيسأل. هي قالت لو هم كلموا المسؤولين والهوت لاين لازم ان هم يبقوا مع بعضيهم، وزي ما حصل انهم عندهم في اركنسو راحوا عملوا اضراب من غير يعني ما توقفوا عن العمل، مجموعة مع بعضيهم مش واحد، عشان بس ما فيش واحد يفتكر نفسه ايه هيحل المشكلة فهو ما يروحش. لا، لو واحد لوحده ما يعني ربنا يساعدك. المهم لازم تكونوا مجموعة مع بعضيكم وتكلموا كل المسؤولين، ولما الموضوع ما يفشل تعملوا إضراب. الإضراب ده هيكون نتيجته إن ما فيش إنتاج، لأنك أنت المنتج وأنت مش عايز تشتغل. ف ساعتها ممكن يسمعوا الكلام
او يحاولوا يتفاهموا معاكم في المشكله اللي انتوا عندكم. مش معنى كده ان يحل لك المشكله، بس على الاقل تبقى وصلت له ويحاول يشرحها لك او يحاول يساعدك يعني، او تحاولوا توصلوا لحل. فدي حاجه مهمه. في حاجه تانية؟ And I had a question because you mentioned it several times, and I want to kind of clarify that you said that a lot of southern states are right to work states. Could you explain what that is? Because it sounds good, right? That someone has the right to work, but it's, I think, very important for people to know when they're coming here and choosing to work in the South, what that means. Yeah, working in the South can be very complicated for immigrants, especially because the laws protect more the boss than the workers. So in the South, the laws really don't protect the workers' rights. And especially because of the long legacy of slavery, you know, that this country has. So in the South, they were more against free the slaves, you know, they were fighting against that. So really the laws reflect that type of mentality still. So the right to work state means that yes, you are free to work, but also the boss is free to fire you for any reason or no reason at all. So the boss could come and say you're fired, and there is no much leverage to fight back that. There is not such as benefits, you know, like in our countries or in Mexico, when they fire you, they give you some compensation for the years that you've been working. Well, here it doesn't exist that. So really the right to work state is just basically the boss can fire you for any reason and any time. السؤال اللي سألته ليديا ان هي قالت ان في الجنوب المعاملة مع العمال مش كويسة والقوانين ضعيفة في حق العمال. فليديا بتقول لها يعني ايه السبب في كده؟ فهي قالت لها طبعا الاعمال في الجنوب بتحمي الشركات اكتر وما بتحميش العمال. وده طبعا نظرا لان جنوب امريكا كان اغلبه اللي هو العبيد او السليف اللي كانوا موجودين زمان. فلما بيغيروا القوانين بتتغير بس مش بالسرعة اللي المفروض بتدي حقوق للعمال. وطبعا دي نقطة احنا عارفينها، اللي احنا بنقول عليها كمصريين الظلم اللي واقع علينا من الشغل يعني وكده. بس يعني في اي وقت طبعا اي واحد عنده ظلم او اي حاجة لازم ياخد قرار وما يكملش، لان ما ينفعش انه يوصل لدرجة ان هو مش عارف يعمل ايه يعني. في حاجة تانية؟ There is one more question. I will let you read it and translate it yourself. Which one? The last one, the last comment. If there is minimum count of how many people can come together to fight a company? Mm-hmm. Yes, the Section 7 and 8 from the NLRB, which is the National Labor Relations Board, it says that at least two workers that come together and decide that there is a working condition that needs to change, if they come together and go to the boss and say, we are here because we are disagreeing with the way that you're treating us, that activity should be protected because at least there's two workers. One worker, I will never recommend a worker coming to the boss or supervisor to fight, even though there's cases, a lot of cases like that. If they get fired because of retaliation, there is no way to file a case for retaliation. So really, this law, even though it has this weakness, this is the only law that will protect workers for coming together and collectively demanding a change. السؤال بيقول من أحد الناس إيه أقل عدد ممكن يجتمع مع بعضهم ويروحوا ويعني يبقى كلامهم مسموع. فهي قالت على الأقل 2 على الأقل 2 يروحوا ويسجلوا الكلام ده مع رئيسهم في الشغل أو مع المسؤولين
لان لو واحد راح ممكن يفيروه خلاص انتهى الموضوع، لكن لما يبقوا 2 يبقوا حاجة على الأقل رأيين. ما هو برضه يعني مش معقولة واحد هيروح يشكي والباقيين ما اشتكوش، ما ممكن يكون هو الشخص غلط. فهي بتقول يعني 2 أو أكتر ده اللي بيمثلوا مجموعة، وده اللي يخليهم أقوياء، بس يعملوا حاجة بالتسجيل يعني. ده مهمة جدا. تأمري بحاجة تانية؟ I think she wants. Did you want to add something? You want to add anything? I was just going to add an example, like for example, the workers here in these plants are been doing a lot of worker petitions. So the worker petition is when workers, like a group of workers, for example, the group that I know that are interacting here, they come together and said, we want these demands to happen. They can do a worker petition and then distribute it to sign more workers this petition. So it's we've been here collecting 300 worker petitions, and sometimes the workers are afraid to sign up, but by signing that letter they are protected, because if they get retaliated against, this is a collective action. So a worker petition can be effective if it's strategically done correctly. Okay. هي فيها حاجة هي أضافتها. قالت لو في العمال مع بعض وفي عندهم مشكلة يعملوا حاجة اسمها worker petition. البيتيشن اللي هي زي طلب أو زي حاجة يبقوا مع بعض فيها، زي ورقة يكتبوها مع بعض ويكتبوا فيها القصة أو إيه الموضوع، وممكن يمرروها على العمال التانيين. يعني مثلا في 2 أو 3 يكتبوا القصة، يكتبوا الموضوع ويوديها على الموجودين معاهم. لو واحد عايز يمضي. فبالحالة دي كل ما بيجيبوا امضاءات أكتر، كل ما بيبقى عندهم صوتهم أقوى، كل ما ممكن صوتهم يتسمع. فهو الفكرة كلها ممكن 2 أو 3 هم اللي يروحوا يتكلموا في الموضوع، ولو ما تسمع لهمش الموضوع ممكن يبتدوا يكتبوا البيتيشن دي أو الاعتراض ده، ويكتبوه في ورقة ويكتبوا الاسم، مثلا اكتب الاسم والتليفون أو الاسم وأي حاجة، ولما هم بيكتبوا أساميهم وبعدين بيكتبوا أسامي الناس التانية. فبالتالي دي لما بتروح لهم بقى وتتسجل مع المكتب بيبقى ليها وضع تاني، وضع أحسن يعني. طبعا دي حاجة مهمة. هي الفكرة كلها يعني لو واحد لوحده مع الشركة غير لما يكون مجموعة، ودي حاجة معروفة يعني، مش يعني مش هنضيفها، لأن احنا على المدى الطويل عارفين إن لما يكون في مجموعة بيتكلموا في أي حاجة يعني أكيد هم صح يعني. بس في أي حاجة تانية؟ Okay. Would you like to add anything? No, and unless there is a question. Okay. At the end, we would like to thank you very much. We learned a lot from you, and we support you in your mission. Hopefully, everything, everything being in your favorite or in your in community over there favorite. We understand most of the manufacturer, they have many issue. Hopefully it can be solved by new technology and all that. Thank you very much for your time, and we hope we can have you sometimes in the future. في آخر الحلقة أنا هتكلم بسرعة عن الحلقة بتاعت النهاردة. احنا كنا مع مس ميجالي لكول، ودي يعني في منظمة هي بتشتغل فيها في مدينة أركنسو لحماية العمال من المشاكل اللي موجودة في مصنع الفراخ اللي هناك. القصة كلها هي يعني المصانع ساعات بيبقى عندهم أخطاء، أو العمال لما بيشتغلوا بيلاقوا حاجات بتعرضهم للخطر أو بتعرضهم للعجز، وبالتالي يعني بتبقى عندهم مشاكل كتيرة. فهي نظمت جروب وكلمت العمال إن هم لازم يقفوا ويساعدوا بعضيهم. مفيش حاجة اسمها أنت لوحدك تروح تكلم الشركة، لأن الشركة لو راح لها واحد قال لهم اللي أنتوا بتعملوه ده غلط، يعني هيقول لهم شيء، هيفيروه.
لكن لما يكون مجموعة كبيرة هيقدروا يسمعوا لهم ويشوفوا الحل إيه. الكلام كله بأهميته إن المجموعة، كل مجموعة بتشتغل في مصنع، بتشتغل في مكان، يبقوا مع بعض، يبقى يعني قلبهم على بعض، يساعدوا بعض، حتى لو في اختلافات منهم يركنوا الاختلافات دي على جنب ويدوروا على نفسهم، مش عشان تزويد المرتب وكده، لا، عشان صحتك، عشان ما تتعورش الحوادث، علشان لما تعجز او يجرى لك حاجه لا قدر الله تقدر تطالب بحقوقك. هي نفسها قالت ان ما فيش في الجنوب محامين كتير يساعدوا العمال في الحاجات دي، ودي كلها مشكله. كل الناس اللي عندنا اللي في ناشفيل اللي اتعوروا في اي مكان، بغض النظر سواء مصنع الفراخ، مصنع اللحمه، سواء اي مكان او اي اماكن بدون ذكر اسامي، دولت يعني ما خدوش حقهم. وحتى لما بيقعوا في ايد محامي، المحامي طبعا عارف ان يعني ان هم ضعاف، يعني بتبقى قضيه ضعيفه لوحديها. ده جزء من ان احنا نكون ايد واحده. وبعدين مش ايد واحده ساعه ما واحد يتعور، ايد واحده من اي وقت. الناس اللي بيشتغلوا مع بعض يكونوا مع بعض. حط اسمك مع الجروب اللي انت فيه في المصنع اللي انت فيه، حتى لو متخانق معاهم كلهم، حط اسمك. لما تيجي مشكله تعرفوا كلكم تقفوا فيها، تحموا بعضيكم. انت ما تعرفش ضربه السكينه او التعويره بتاعتك هتيجي امتى وفين، وافرض ان ما جاتش فيك، جت في اخوك اللي جنبيك. احنا ما بنقولش المصانع بتكسر قوانين، ما بنقولش كده، ما بنقولش المصانع يعني بتاكل حقكم، احنا ما بنقولش الكلام ده. احنا بنقول ان في بعض الاحيان او بعض الظروف نتيجة للضغوط بتاعة الانتاج وكده، بيبقى طبيعة الشغل فيها ضغط جامد، واي شغل في العالم ان شاء الله الكتابي بيبقى فيه ضغط. يعني ان شاء الله واحد قاعد على مكتب بيبقى فيه ضغط، لانه مطلوب منه انه يطلع حاجات معينة في يوم. ف ده مثل. الجماعة المكسيكان وقفوا مع بعض وخدوا حقوق، فلازم احنا برضو نقف مع بعض وناخد حقوق. هقول التنبيهات، وبعدين في حاجة تانية هتكلم فيها في الآخر. مهم جدا ان يعني في الأيام دي ان نعرفها يعني. بالنسبة للتنبيهات، الأسبوع الجاي يوم السبت الجاي من الساعة 2 للساعة 5 في التطعيمات والبوستر فاكسين. وهيبقى التطعيم للأولاد، اللي هيتطعم هو اللي هياخد لعبة. لو أي حد جايب طفلين 3 10 وطفل هو اللي اتطعم، هي لعبة واحدة، ما تحرجوناش وتحرجوا نفسكم بصراحة يعني. ده موضوع. بالنسبة للغدا، الغدا طبعا اللي هيجي ويحضر هياخد الغدا. ايه هو ما اعرفش يعني، بس في غدا. ايه؟ فلافل عند شاورما. طيب الحاجة التانية، الحد الجاي هيبقى معانا الأستاذ سمير المطيعي. هيتكلم عن مشاكل المصريين والمهاجرين وكيفية الخروج من المشاكل دي. ودي حاجات هو كاتب بعضها في كتاباته، في كتابه الأول وكتابه الثاني. الأستاذ سمير يعني كاتب، والحقيقة احنا جبناه كذا مرة واستفدنا من خبرته ومن كتاباته. آخر يوم للتسجيل للدايبر بكرة، الدايبر بتاع شهر ديسمبر بكرة، والتوزيع هيكون من مكتب المحبة سنتر يوم 17 ديسمبر. العنوان اللي هو 701 ميرفيسبورو رود. في 2 برنامج جايبينهم في يناير. واحد كرييتيف رايتر رايت كلاسز، ده عبارة عن كتابة قصة صغيرة، وده يصلح للأولاد من سن 15 و16 و17 و18 اللي هم في هاي سكول. هيتعلموا ازاي يكتبوا القصة القصيرة، هيتعلموا ازاي اللغة الإنجليزية تبقى واضحة في الكلام اللي هم بيكتبوه. البرنامج ده 4 مرات على أونلاين في يناير، اللي هتديه لكم واحدة مصرية قبطية.
رجاء التعامل معاها بالبروفيشنال شوية. هي مش هتخش في أي حاجة تانية غير الموضوع ده بس مع الأولاد. فخلينا يعني نحتفظ بأن الناس اللي بنقدر نستفيد منها يعني ما يزعلوش مننا ومن المعاملة الحلوة بتاعتنا. في برنامج تاني هيبتدي في آخر يناير وينتهي في مايو، ده لتعليم اللغة العربية. طب مين اللي هيتعلم اللغة العربية؟ في أولاد مولودين هنا اللي هو ال 18 سنة وفوق، في أولاد مولودين هنا، في لو أولادك في الجامعة وعايزين يدرسوا عربي، أكيد في واحد ولا اتنين يبقى عارفينه، ممكن يدوله الويب سايت وهو يقدم. البرنامج ده هيبقى بفلوس علشان المدرسة اللي هتدرس يعني هيبقى ليها مرتب، والبرنامج ده كويس. احب اقول لكم بس البرنامج اللي احنا هنعمله ده لو هو في الجامعة بيعدي $1000. فلو اي واحد عايز ياخد اللغة العربية كلغة يعني تانية او كمادة في الجامعة، ممكن ياخد ده يتعلم القراية والكتابة فيه لأي واحد فوق 18 سنة. في عندنا فاضل 13 هدية أو مطلوب 13 هدية للأولاد بتاع الأنجل تري. لو في أي حد عايز يتبرع يخش على الويب سايت بتاع المحبة سنتر ويشوف نوع اللعبة يعني يسجل نفسه، وبعدين لما يجيبها يوديها المحبة سنتر في 701 ميرفسبورو رود، يا اما يجيبها المحل عندي ويسيبها ويقول لنا دي رقمها كام. الكلام بقى اللي انا عايز اتكلمه النهارده بسرعه. الشهر ده شهر الحراميه والنصابين وي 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 ونتكلم من هنا للصبح في الموضوع ده. فالورقه دي طالعه من الاي ار اس ومن السوشيال سيكيورتي. الورقه اللي معايا دي، خليني اقول لكم ايه المصايب اللي ممكن اي واحد يلاقيها في التليفون بتاعه. اول حاجه، حد يتصل بيك ويقول لك السوشيال سيكيورتي نمبر بتاعك اتلغى، تم الغائه. دي مكالمات حقيقيه بتحصل، انا مش بهزر مع حد، دي مكالمات حقيقيه بتحصل. هيتصل بيك حد يقول لك ان السوشيال سيكيورتي بتاعك اتقفل ومش هيشتغل ولازم تسدد عليك ضرائب او عليك فلوس لازم تسددها. قول له متشكرين واقفل السماعه، ما تقعدش ترغي معاه. ما انت مش يعني انتوا كلكم بترفعوا السماعه وتسمعوا كلمه انجليزي بتخافوا، او المعظم يعني، مش او في ناس كده. فلما تسمع الكلمه دي ما تخافش وما تترعبش، ده راجل حرامي. في مكالمات تانية بتبقى اتصل بيك يقول لك انت عندك مشكلة قديمة وانت مطلوب القبض عليك، ابعت لنا فلوس معينة عشان نكلم القاضي او نكلم المحكمة الفلانية علشان ما حدش يجي لك البيت وياخدها لان عربية البوليس طلعت. فيعني انا لو واحد اتصل بيا هقول له اهلا بالبوليس، يجوا ونشربهم قهوة، بس انتوا ما تعملوش كده. خلوا بالكم الشهر ده ورق طالع من الاي ار اس والسوشيال سيكيورتي، مش طالع من حد تاني. دي الحاجات اللي هم اللي بيجيبوها. حد يتصل بيك يقول لك عايز فلوس لحاجه معينه والا هيحصل لك كذا. مفيش اي فلوس، اي ديون عليك بغض النظر هي ايه، ان شاء الله يا رب تكون انت فعلا ما دفعتهاش. اللي يكلمك فيها ابعت لي جواب على البيت وما تدلوش عنوانك. ما تبقاش ناصح يعني وتدي له العنوان. قول له اولا ما تدلوش معلومات عن نفسك، وقول له لو عندك حاجه ابعتها على العنوان وانا اي ويل بي هابي ان انا هيلب يو. ما تديلوش معلومات. لو قال لك طب قول لي المعلومات اصل العنوان في ناشفيل، ما تردش عليه، قول له انت لو انت مش تعرفش العنوان انت حرامي، خلصت. ولو ده موظف حكومة برضه قول له انت حرامي، لان هو عارف القوانين ان الحاجة تجيلك البيت. اوكي. حد يتصل بيك ويقول لك في عندنا هدايا او في عندنا حاجات ادفعها بكارت
او ممكن يعمل لك كارت بيسموه اللي هو جيفت كارت، ممكن يعمله لك مثلا ابو $100 يعمله لك ب$50. طب وهو يعني انت هتروح توافق وتدي له ال$50؟ طب وهو عبيط يعني ان هو يخسر $50؟ ولا هي ال$50 بتاعتك هتروح والكارت اللي هيجي لك ده هترميه في الزبالة؟ ما تتعاملوش مع اي حد في اي حاجة ليها علاقة بالفلوس، تتعاملوش مع اي حد في اي حاجة ليها الفلوس. في واحد ممكن يتصل بيك ويقول لك، هو ممكن يبقى عارف اسمك مثلا ولا بتاع، فيقول لك طب انت الفاميلي نيم ايه والكلام من ده، وابتدي ياخد معلوماتك، وبعديها كل اسبوع ياخد معلومات تانية، معلومة تانية، وبعدين يجي لك باربع خمس معلومات عنك. فطبعا انت يعني تفتكر بقى ان هو ده جاب التايهة يعني، وهو واخدهم منك. فما فيش حاجة على التليفون، ما فيش حاجة على التليفون. حد يقول لك ان انا هحجز على الحساب بتاعك، واحد يقول لك انا من بنك كذا وانت عندك حساب. دي انا عايز اقولها لكم ليه بتيجي دي. هقول لكم حاجه، ويعني في موظفين كتير بيبقوا شغالين في البنوك، ودي سهله قوي، وطبعا بعضهم مع الاسف الشديد بيبقى حرامي ونصاب، وعشان كده ساعات البنك بيرفضه. هو بقى عشان عارف ان هو حرامي ونصاب قبل ما يترفض بيكون خد داتا، سرق داتا من البنك مثلا ب 40 50 موظف شخص يعني. فطبعا لما هي معاه الداتا فيها الاسم والعنوان والتليفون وكل حاجه، هيكلمك على حاجات انت عارفها، فطبعا انت هتترعب، وهو في النهايه حرامي. فهي برضو نفس القصه، مفيش حاجه على التليفون، مفيش حاجه على التليفون، مفيش حد يقدر يعمل لك اي حاجه على التليفون. العفريت الازرق لو بايدن كلمك على التليفون قول له متشكرين كلمني بكره، او ابعت لي رساله. في في حد بقى ممكن يكلمك بالعكس، ان هو ممكن يساعدك، ان هو مثلا دي بالنسبه للناس الكبار، ان هو يساعدك ان يديلك يزود لك السوشيال سكيورتي بنفيتس، سواء ليك او مثلا الناس اللي عندهم اولاد عندهم امراض او الحاجات دي، يتصل بيهم ويقول لهم انا اقدر ازود ما تمشوش ورا الناس دي. كل حاجه لازم تكون جايه لك عندك في البيت. اخر حاجه ما يعني بيقول لك ما تأمنش لكل الناس، لأن حتى بعض الأوراق اللي بيبعتوها لك ما بتكونش صح، فاتأكد من كل حاجة. حتى الناس اللي بيقول لك إن إحنا government official، إن هو بيقول لك إن أنا جاي تبع الحكومة. الموضوع ده مهم، الورقة دي يعني يعني دي جاية من الاي ار اس والسوشيال سيكيورتي. انا ما اعرفش الدنيا وصلت لايه، ولا الناس بيتعاملوا ازاي، ولا الحرامية بيزيدوا ازاي، بس ايام حلوة زي الفل يعني. اتمنى ان كل واحد يكون استفاد من حلقة النهاردة. اتمنى ان لو انت بتكلم صاحبك او حد من قريبك يعني عرفوا الحلقة، وحتى لو مش عايز تعرفوا الحلقة عرفوا الكلمتين الاخرانيين اللي انا قلت له. قول له لو حد اتصل، قول لمراتك، قول لاخوك، قول لابن عمك، قول في الشات اند تشو لما بتكونوا قاعدين، قولها للناس اللي قاعدين. ما تتكسفش، انت بتحمي واحد من اخواتك، بغض النظر هو من اذر مذر يعني، هو من ام تانية يعني، بس هو برضه اخوك. فخلي فيه وعي بيننا وبين بعضينا، لان مع الاسف انا عشان عندي ويسترن يونيون ياما شفت بعض الناس جايين يبعتوا وبنلحقهم على اخر لحظة. ناس يقول له ابعت ولو بعت كذا والكلام من ده كله. بعضنا علشان اللغة ضعيفة ساعات بيخاف ويبقى عنده مصيبة وهو عارف بيها، فيفتكر ان دي هي رد المصيبة، وهو ما فيش يعني اللي هو عامله موضوع ملوش دعوة بالقصة دي. خلوا بالكم كل واحد عليه ان يساعد حد تاني. عشان تساعد حد تاني، الحاجة زي الكلام اللي انا قلته ده بتاع السوشيال سيكيورتي والاي ار اس، على الأقل لو يعني عشان تنشرها كل واحد يقول ل2
ولما وتقول لي الاثنين وتقول لهم يقولوا الاثنين تانيين، تقدر تنشرها وتحمي واحد تاني جنبيك بجانب نفسك. نتمنى لكم يعني أجازة اللي هي تنتهي النهاردة يعني سعيدة. الأسبوع الجاي هيبقى طبعا الأستاذ سمير المطيعي، وده يعني راجل كلنا بنستنى اليوم بتاعه والخبرة بتاعته. نشكركم جميعا، وإلى اللقاء الأسبوع الجاي مع الأستاذ سمير.